Bonjour à tous, j'espère que vous êtes bien. Aujourd'hui, on va préparer ensemble le cours de propositions indépendantes, principales et subordonnées. اليوم إن شاء الله سوف نقوم بالاشتغال على هذا الدرس والذي يخص les types de propositions. دونك كنتمنى أنكم تتبعوا معايا الفيديو حتى الآخر باش تعم الإفادة إن شاء الله، وما تنساوش ضغطوا على زر اعجاب وتشتركوا في القناه. بالنسبه للتلاميذ اللي مازال ما مشتركينش معايا كنرحب بكم معايا في القناه باش توصلوا ان شاء الله بدروس جديده. بون الوغ غادي نبداو بلا بروبوزيسيون انديبوندونت. شنو كتعني اون بروبوزيسيون انديبوندونت؟ نو ديبون دوكين اوتر بروبوزيسيون. كتعني بانها ما كتعلقش بشي، ما كتبعش لشي فراز اخرى او لا البروبوزيسيون اخرى. يعني indépendante ça veut dire مستقله، كتكون مستقله راسها. et aucune autre proposition ne dépend d'elle، وحتى شي فراز اخرى او لا جمله اخرى ما كتعتمد عليها. دونك لا بروبوزيسيون indépendante هي جمله مستقله نفسها عن الجمل الاخرى. عندنا هنا دي زيكزامبل، مثلا حميد اي سيريو. حميد اي سيريو سي اون بروبوزيسيون انديبوندونت، يعني ما زدناش حداها شي جمله اخرى اللي غتكملها او لا شي جمله اخرى موراها كتعتمد عليها. دونك هي مستقله. كنفهموها فاش كنقولوا حميد اي سيريو سي اون فراز انديبوندونت، وكنفهموا لو سونس ديالها، يعني حميد انسان معقول. عندنا لو سولاي ديسباري ديغيير لي نياج، كذلك هنايا سي اون فراز انديبوندونت، يعني ما كايناش شي فراز تابعه لها او لا هي كتعتمد على شي جمله اخرى، يعني هي جمله مستقله. لو شيان ابوا لا كارافان باس. هنا شنو كتشوفوا؟ عندنا لا فراز الاولى مستقله بوحدها، لو شيان ابوا كتعلق بلو شيان، ولا فراز الثانيه كتعلق بلا كارافان باس. دونك هنا عندنا دو فراز انديبوندونت ولكن قاسمينهم بون فيرغول. مادام هنا عندنا ان فيرغول سا فو دير كو هذه مستقله بوحدها وهذه مستقله بوحدها، ما عندهمش علاقه بيناتهم. هذه المعنى ديالها كامل بوحدها وهذه المعنى ديالها مكتمل حتى هي بوحدها. دونك لا phrase comporte deux propositions indépendantes reliées par une virgule. هذه الجمله هذه كتحتوي على جوج جمل اللي هما مستقلين indépendant ولكن فارقينهم بدو فيرغول، هذه بوحدها وهذه بوحدها. دونك غادي ندوزو للنوع او لا تيب الثاني، كيسكون بروبوزيسيون برينسيبال سوبوردوني. غادي نشوفوا دابا اشنو كتعني بروبوزيسيون برينسيبال واشنو كتعني بروبوزيسيون سوبوردوني. une proposition est subordonnée quand il ne peut pas fonctionner toute seule. alors هذه subordonnée عكس indépendante. كنا هذيك indépendante اللي هي مستقله ما كتعتمدش على شي جمله اخرى. par contre la proposition subordonnée ما يمكن لهاش تعمل او لا تكون الا ما كانتش تابعه لواحد الجمله اخرى. خص تكون ضروري واحد الجمله اللي قبل منها عاد باش تقدر تكون عندنا بروبوزيسيون سوبوردوني. لا سوبوردوني ديبون الوغ كين اوتر، يعني ضروري كتعتمد على واحد الجمله، وهذيك الجمله اللي كتعتمد عليها لا بروبوزيسيون سوبوردوني هي اللي كنسميوها بروبوزيسيون برينسيبال. دونك لا بروبوزيسيون سوبوردوني الا ما كانتش قبل منها واحد لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي كتعتمد عليها ما يمكنش تكون عندنا proposition subordonnée. Donc la subordonnée ضروري خاص تكون قبل منها واحد لا proposition principale. واشنو كتعني proposition principale؟ الا حيدناها ما غيبقاش عندنا الجمله كامله، ضروري هذه ما يمكنناش نمحيوها. نقدروا نحيدوا لا proposition subordonnée ما غادي يوقع حتى شي تغيير، غادي تبقى الجمله مفهومه، ولكن الا حيدنا البروبوزيسيون برينسيبال فهنا ما غاديش يبقى عندنا الجمله مفهومه. دونك هذه لا proposition برينسيبال ضروري خاصها تكون، ما خصناش نستغناو عليها، وعاد كتجي موراها لا بروبوزيسيون سوبوردوني. غادي نعطيكم هنا دي زيكزامبل باش تفهموهم مزيان. عندنا il dévore la tarte que j'ai préparée. il dévore la tarte. هذه il dévore la tarte c'est une phrase principale que j'ai préparée. هاد que كترجع على la tarte.
c'est une proposition subordonnée. هاد la phrase هادي c'est une proposition subordonnée. يعني بحال كنقولوا الحلوى التي que j'ai préparée التي أعددتها. donc هاد que j'ai préparé كون ما كانش عندنا مثلا il dévore la tarte ونقولوا غير que j'ai préparé ما غنفهموا حتى شي حاجه. que j'ai préparé التي أعددتها ما فهمت والو. ولكن فاش كنقول il dévore la tarte que j'ai préparé فهنا كنفهم بان هاد la proposition subordonnée فهي تابعه لهاد la phrase principale. بحال شرحنا هذيك لا tarte بحال عطيناها واحد الشرح que j'ai préparé. donc هذه proposition subordonnée اللي تبعت la phrase principale اللي هي il dévore la tarte. il dévore la tarte كيف قلت لكم principal commande la subordonnée هادو هما اللي شرحت لكم. دونك باش تعرفوا لا فراز principal من لا فراز subordonnée فدائما شوفوا المعنى ديال الجمله. هذيك لا فراز اللي كتعطينا المعنى الاساسي ديال الجمله بحال فاش غنقول il dévore la tarte هنا فهمت الجمله يعني كيقسم لا تارت هنا فهمتها. واخا ما نقولش كو جي بريباري راه المعنى ديال الجمله مفهوم. غير هي هاد كو جي بريباري فاش تلقاو كو او لا كيل يعني شي اداه ديال باش كنديروا البروبوزيسيون سوبوردوني فهنا كتعرفوها سي اون بروبوزيسيون سوبوردوني. راني حاطه الدرس ديال لي بروبوزيسيون ديال لي تيب ديالهم ديال لي سوبوردوني يمكن لكم تشوفوهم في الفيديو عندي في القناه. هنا غادي نشرح لكم غير الفرق بين برينسيبال و سوبوردوني. دونك لحد الان كنظن مفهوم. غادي نشوفوا دي زيكزامبل اخرين. جو في دو سكي دي كيليا دو لا نيج. هنايا عندنا جو في دو سكي سي اون فراز برينسيبال. فاش كنقول العبوا سكي او لا مهم هذا سكي فهنا جمله رئيسيه. الا حيدناها ما غيبقاش عندنا معنى لهاد الجمله. داكيليا دو لا نيج يعني فاش طاح الثلج. فاش غادي نقول لك انا فاش طاح الثلج ما غتفهمنيش ما غتفهم حتى شي حاجه. ولكن الا قلت لك العبوا هاد اللعبه ديال السكي في الوقت اللي كيطيح فيه الثلج فهنا غادي تفهم يعني الجمله غادي تكون كامله. دونك بالنسبه لافراز برينسيبال ما يمكنناش نانيليوها من لافراز. وبالنسبه لافراز سوبوردوني فواخا تحيد ما كيبقاش مشكل في لافراز جو في دو سكي يعني كنلعب سكي. هنا ما كتبدلش المعنى ديال الفراز واخا نحيدو لا سوبوردوني اللي ما خصهاش تحيد واللي هي برينسيبال. هذاك الشيء علاش سميناها برينسيبال لان رئيسيه. غادي ندوزو هنايا واحد الملاحظه بالنسبه لهذيك لا فراز دون لاكيل il y a une proposition principale et une proposition subordonnée coordonnée ou juxtaposée est une phrase complexe. هنا فاش كتكون عندنا proposition principale ومعها subordonnée بحال هاد لا فراز هادي coordonnée يعني كتكون شي اداه ديال coordination يعني ديال الربط. او لا كتكون juxtaposée يعني كتكون بيناتهم فيرغول. juxtaposée اما كتكون بيناتهم فيرغول اما بوين فيرغول. فهذه كامله كنسميوها une phrase complexe. غادي ندوزو غادي نعطيكم دي فراز. هاد لي فراز هادو غادي نحاولوا نقراوهم وغادي نحددوا كل وحده اشنو التيب ديالها. سي ان اكزرسيس peut vous dire que c'est un exercice ou la exemple ou la المهم غير باش نفهموا مزيان هاد لو كور هذا. عندنا لا بروميير فراز j'ai rencontré l'homme dont tu m'as parlé. دونك هنا شنو كتشوفوا عندنا لا فراز الاولى اللي هي حد هنا j'ai rencontré l'homme c'est une phrase principale. dont tu m'as parlé هاد لا فراز dont tu m'as parlé c'est une proposition subordonnée. علاش؟ لان هاد لا فراز تابعه لا فراز برينسيبال اللي هي j'ai rencontré l'homme يعني تعرفت على الرجل الذي تكلمت لي عليه. دونك هاد الذي تكلمت لي عليه فهي تابعه لهاد الجمله الرئيسيه اللي هي j'ai rencontré l'homme تعرفت على الرجل. دونك هنا غير قالوا لكم حددوا لا دوزيام فراز لو تيب ديالها فغادي اوتوماتيكمون غادي تقولوا سي اون بروبوزيسيون سوبوردوني. علاش؟ لانها تابعه لا بروبوزيسيون برينسيبال il ne peut pas être fonctionné sans la première. يعني ما يمكنش هذه تكون المعنى ديالها كامل الا ما كانتش هاد لا فراز برينسيبال. غادي ندوزو فراز 2 tu auras ton bac à condition de travailler sérieusement. دونك غادي نشوفوا هاد لا فراز الاولى هذه tu auras ton bac c'est une phrase principale proposition principale. علاش؟ لان فاش كنقول لك غادي تاخذ الباك ديالك فهنا كتكمل الجمله. هاد à condition de travailler sérieusement هذه هي proposition subordonnée
يعني تابعه لهاد لافراز الثانيه. هنا عطيتكم هادو اللي كندير لهم السهم هما اللي كنحددوا التيب ديالهم اشاك فوا كنحددوا التيب ديال وحده فيهم. دونك tu auras ton bac c'est une proposition principale. غادي ندوزو phrase 3. Cet appareil est fragile, c'est pourquoi il faut le manipuler avec prudence. الا شفنا c'est pourquoi il faut le manipuler avec prudence. C'est une proposition subordonnée. Pourquoi? Parce qu'il dépend à l'aide du parce qu'il dépend à l'aide de cette phrase هذه. يعني كتشتغل بالمساعده ديال لا فراز الاولى. الا ما كانش لا فراز الاولى ما يمكنش تكون لا فراز الثانيه. دونك لا فراز برينسيبال هي cet appareil est fragile. نشوفوا هاد لا فراز هذه ton père exige que tu lui obéisses. الا شفنا هاد لا فراز ton père exige إذن هذه c'est une phrase principale. و que tu lui obéisses c'est une phrase subordonnée لأنها تابعة للجملة الرئيسية اللي هي ton père exige. عندنا dernière phrase nous reverrons cet après-midi. هنا شنو كتلاحظوا nous reverrons cet après-midi. هذه فراز مستقله لنفسها ما عندهاش شي فراز اللي تابعه لها وهي ما كتعتمد على حتى شي جمله قبل منها. دونك سي اون فراز انديبوندونت. الوغ هادشي اللي كاين في هذا الكور هذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه وغادي نخليكم يتجدد موعدنا ان شاء الله فيديو مقبل. ولا تنسوا الضغط على زر الاعجاب اذا اعجبكم الفيديو والاشتراك في القناه بالنسبه للجدد.